محبوبة الجماهير TMAX 530 وبثمن ديال الدراوش. رحبوا ليا سيادنا بالدراجه اللي عندها شعبية كبيرة في المغرب، اللي كيعرفها الكبير والصغير، سواء واخا تكون ما كتعرف والو في المطار فراك ضروري مؤكد كتعرف السمية ديال هذا الموتور واللي هي TMAX. Top speed ديالها اللي كيوصل لاكثر من 180 كيلومتر في الساعة. Transmission courroie، boîte vitesses automatique. هاد الدراجة اللي كتحتاج ضروري رخصه السياقه باش تسوقها. اما بالنسبة الا كنتي débutant وهذا هو اول موتور ليك فتقدر تسوقو، حيت راه ساهل في السوقان وفيه غير كسيري وفريني. اما بالنسبة للثقل ديال هاد الموتور فراه فيها 229 كيلوغرام وكتجينا ب réservoir ديال 15 لتر وب consommation ديال اقل من 5%، وهي اسرع دراجة نارية وسط المدينة وحتى وسط الزحام. الموتور اللي معنا اليوم فمحطوط للبيع، موتور réglé 100% بالترقيم السابق وكل الثمن ديالو هو 8 ديال المليون، واللي بغاة يكونتاكتيني sur انستغرام. بالضبط موديل 2014، دراجة نارية اللي كيعشقها الكبير والصغير منهم.